اليوم البرلمان الأوروبي أدان الجزائر، قال ندين ما يجري في الجزائر والاعتقالات وكذا وكذا وكذا. كان أحرى كان لو كان جاو يخدموا صح من أجل الشعوب، كانوا يدينوا إسرائيل اللي راها تضل تقتل في الفلسطينيين. ما عندهمش ناس مجردين أبرياء، يوميا يوميا الموت، يوميا الموت. والاتحاد الأوروبي تحرك ولو بكلمة. واش دخلهم فينا احنا؟ واش احنا رانا في القمع؟ رانا عايشين في بعضنا بعض. 9 شهور، 9 شهور والمسيرات ماشية في الجزائر.